السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا ديال دوزيام اني كوليج اللي غنهضر فيه على لاديسيون اي لا سوستراكسيون ديال لي نومبر راسيونيل، جمع وطرح الاعداد الجذريه. كنا قرينا لاديسيون اي لا سوستراكسيون دي فراكسيون في بروميير اني. ما نزيدو شويه ديال لي نومبر غولاتيف، هنا كيولي ناقص وزائد، اذا هذه خصنا نتعلموا ليها. لا ميم شوز كاين الكا جينيرال ديال لاديسيون هو توحيد المقام، يعني كا جينيرال، وكاينين دي كا بارتيكولي حالات خاصه اللي نقدروا نخدموا بهم، وهذا الشيء اللي غنشوفوا هنايا. دونك غندير انا ندير لكم لا ريغل جينيرال. دونك A sur B et C sur D sont des nombres rationnels. Des nombres rationnels. Donc A divisé par P plus C divisé par D. La règle ديال البابي واش هي؟ هي هذه بحال غنرسم الفراشه. هانتوما كنضربوا A fois D égale A fois D، ولا كنكتبوا غير A D بحال بحال. عندنا هنا plus C fois D C fois B divisé par B fois D. دونك لتحت كنديرو فيه غير جداء المقامين. دونك لا ريغل سامبل، غتجيكم شويه صعيبه ولكن راه ديجا قريتها في بروميير اني، يعني حاولوا دائما ديروا دي زيكزارسيس باش تتعلموا مزيان. دونك A D plus B C divisé par B D، هادي نقدر نستعملها في اي جمع عطاوها ليا. باغ اكزومبل الا عندي، اما في لا سوستراكسيون بعدا باش نشير لها، الا عندكم هنا مور راه كنديرو هنا مور، هذا هو لا ديفيرونس اللي كاين. دونك اكزومبل par exemple 3 moins 3 cinquième plus 2 septième. Donc هذا شنو غادي ندير؟ donc moins 3 fois كنديرو بعدا لا فراكسيون هكا لو تري، moins 3 fois 7 عندي هنا بليس، كندير بليس 2 fois 5 divisé par 5 fois 7. كنا درنا هنا راه كلشي كيدير تقريبا، الاغلبيه ديال لي زيلاف كيديروا هادشي، ولكن من بعد كيوليو مشاكل، وهذا امر عادي جدا. درنا في الفيديو السابق لا سامبليفيكاسيون، كنختازلو كنبسطو. اشنو كنديرو؟ الا عندنا شي عدد الفوق والتحت كنضربو عليه، هادشي اللي قرينا. ولكن راه كاين شي حوايج اللي ما كنردوش فيهم البال اش كيقول لكم الاستاذ ديالكم. يمكن كنختازل الا عندي كلشي فيه كلشي فيه الضرب، ميكونش عندي زائد. بحال دابا هنايا عندي بليس، بحال الا عندي باغ اكزومبل، انا نقول لك اكزومبل، الا عندك 2 بليس 3 سور 2، نورمالمون هادي الا حسبتيها اش كتعطيك 2 بليس 3 هي 5 سور 2. ولكن كاين التلميذ اللي كيجي يدير لك هنا 2 كيسامبليفي باغ 2 كتبقى ليه 3. واش 3 هي 5 سور 2؟ لا، حيت ما عنديش الحق نختازل في زائد. كون كان عندي هنا مثلا الضرب 2 fois 3 هي 6 divisé par 2، هنا نقدر نسامبليفي باغ 2 كتبقى ليا 3، و 3 هي 6 sur 2. دونك هنا فين كنختازلو. اما هنا مثلا عندي واخا عندي 7 الفوق و 7 لتحت منقدرش نسامبليفي، حيت هنا عندي بليس، اذا خصني نحسب ايكال موان 3 fois 7. دونك موان راه غيبقى هنا 3 fois 7 هي 21 بليس 2 fois 5 هي 10. منقدرش نحسب 7 زائد 2، حيت داكشي اللي قريناه عاوتاني في بروميير اني. لا بريوريتي بور لا مولتيبليكاسيون، كنسبق دائما الضرب هو الاول كيتحسب هذا، وهذا عاد كندير لاديسيون. 5 fois 7 سي 35. عجبو دابا كاينين عاوتاني دي زيلاف كيوصلوا هنا كيبداو عاوتاني اللي كيغلط. موان 21 بليس 10 كيدير 21 بليس 10 هي 31، وكيدير ناقص 31. لا، ناقص 21 بوحده و10 بوحده. شريتي واحد الحاجه ب 21 درهم حيت ناقص كتخسر وزائد كتربح. شريتي واحد الحاجه ب 21 درهم وبعتيها ب 10 دراهم، اذا انت خاسر حيت ما رديتيش راس المال ديالك.
نقدروا نهضروا حتى باللغه، مثلا حنا الدراري الصغار عزيز عليهم الكره، نهضروا باللغه ديال الكره. ناقص 21 زائد ناقص 21 تماركات عليك 21، الفرق شك تماركات عليها 21 بيت، واخا هي صعيبه وماركات هي 10. اذا شحال باش خاسره؟ خاسره ب 11، دونك كنديرو ناقص 11 موان 11، حيت خاسر كندير موان، الا كنت رابح كندير بليس، دونك ايكال موان 11 ديفيزي بار 35. وكنشوف لا سامبليفيكاسيون بار ديفو، يعني الاختزال خصني نختزل واخا ما طلبوهاش مني. 11 35 دونك سي اون فراكسيون ايريدكتيبل، غير قابله للاختزال حيت ما عندهمش قاسم مشترك كبر من واحد. ناخدو اكزومبل اخر، الى عندي باغ اكزومبل موان 10 sur 3 moins 11 sur 5 égale moins 11 cinquième. La même chose, le papillon, moins 10 fois 5, moins 10 fois 5. هنا عندي موان كندير موان 10 11 fois 3 11 fois 3 divisé par 3 fois 5 égale moins 11 moins 10 fois 5, il y a moins 50. Moins 13 fois 3, il y a 39. Divisé par 15. مزيان كنوصلو هنا عاوتاني كنغلطو. موان 5 موان 39، هنا عندك ناقص وناقص. كاين اللي كيدير زائد حيت كيقول لك راك قرينا ناقص مع ناقص، راه ماشي ناقص مع ناقص، لا قرينا ناقص في ناقص. إلا عندي ناقص 50، إلا عندي ناقص 50 مضروبة في ناقص 39، حنا غنقولو ناقص في ناقص كيعطيني زائد، ولكن حنا ما عندناش داكشي، عندنا ناقص 50 وناقص 39، مكاينش الضرب بيناتهم. بحال إلا شريتي واحد الحاجة ب50 درهم وماشي بعتيها ب 39، حيت حتى ديك 39 خسرتيها. شريتي واحد الحاجة ب50 درهم وشريتي حاجة أخرى ب39 درهم، إذا أنت خاسر بزاف ديال الفلوس، خسرتي 50 وخسرتي 39، غتجمعهم وتشوف شحال خسرتي في المجموع. ولا نهضرو عاوتاني خسرتي في لالي ب50 بيت وخسرتي في الروشور ب39، يعني في التوتال راه خسرتي ب89، يعني 89 موان 89 حيت خسرنا، دونك غنديرو موان 89 divisé par 5 15. دونك غادي حتى هي سي اون فراكسيون ايريدكتيبل. ناخدو اكزومبل اخر باش ندير فيهم ديك لي كا بارتيكولي اللي قلت لكم، ملي ما كنحتاجش نمشي ندير هاد لا ريغل ديال البابيون، وحتى الا درتها راه صحيح. الا عندي باغ اكزومبل 5 troisième plus 9 sixième. لا عندي مثلا بحال هادي، كاين اللي لا بغى يمشي يدير هذا في هذا زائد صحيح، ولكن باش نربح الوقت انا كنشوف اشنو، لان لو بيت ديالي شنو هو يكون عندي نفس المقام، يكون عندي نفس المقام، حيت الا عندي نفس المقام راه كنجمع ديريكت، كنجمع هذا مع هذا وكنحتفظ جو غارد لو ميم دينوميناتور ولا لو دينوميناتور كومان كنحتفظ به، ما كنجمعهمش. الا هنا 5 كنلاحظ هنا بلي 6 هي 3 فوا 2، الا كان واحد من المقامين مضاعف للاخر كنضرب هذاك الاخر باش يولي بحال صاحبه، دونك هنا 6 غنضرب 3 فوا 2 شوفوا معايا، دونك قلنا غنديرو 5 troisième فوا 5 troisième، دونك 5 فوا فاش غنضرب 3 باش تعطيني 6 في جوج، دونك جو ملتيبلي 3 فوا 2 في 5 فوا 2، ما عنديش الحق نضرب لتحت بوحدو، نضرب لتحت ونضرب الفوق بليس هادي غنخليها كيما هي ما نقيسهاش 9 سيزيام. مكنديرش يساوي حتى كنحسب عليه، خصني نمشي اون باراليل ايكال دونك 10 سيزيام بليس 9 سيزيام. مزيان دابا ولا عندي لو ميم دينوميناتور كنحتفظ ما كنجمعش لي دينوميناتور، كنحتفظ به دونك ايكال 6 وكنجمع لي نيميراتور 10 بلس 9 سي 19. هي سي اون فراكسيون ريدكتيبل غير قابله للاختزال، الا كانت قابله للاختزال كنزيدو نختزلو، حتى الا درتي هذيك 5 فوا 6 ولكن خصك تختزلو وفي الاخر خصك تلقى 19 سيزيام، يعني حتى الا درتي هاد لا ريغل هادي
ناخدو اكزومبل اخر. هنا مثلا موان 3 ويتيام بلس 5 كاتخيام. هنا عاوتاني كنلاحظ بلي 8 هي من لي ميلتيبل ديال 4 من المضاعفات ديال 4. الا ضربنا هنا في جوج غتولي عندنا 8. دونك غنخلي هادي موان 3 ويتيام بلس 5 كاتخيام. جو ملتيبلي 4 فوا 2 اي 5 فوا 2 اللي درتها لتحت نديرها لفوق ايكال موان 3 بلس 5 فوا 2 هي 10. وكنحتفظ بنفس المقام اللي هو 8 موان 3 بلس 10. كتشري واحد الحاجه ب 3 دراهم وكتبيعها ب 10 دراهم، ولا خسرتي في لالي ب 3 البيوت وربحتي في الروتور ب 10، يعني عندك زائد 7 ربحتي ب 7. اذا كنديرو 7 ولا بلس 7 راه صحاح 7 ويتيام. دونك نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه، وما تنساوش دائما بان الدعم كاين عبر الواتساب وغادي يعجبكم مزيان وغتستافدوا منه ان شاء الله. يمكن لكم تراسلونا ويكون خير ان شاء الله.